فالرؤيا الصادقة من المبشرات الباقيات المبشرة بالخير والمنذرة عن الشر. وقد قال عليه الصلاة والسلام: لم يبق بعدي من النبوة إلا المبشرات. قالوا: وما المبشرات؟ قال: الرؤيا الصالحة. وإذا رأى المسلم ما يحب فليحمد الله وليستبشر بها ويخبر بها من يحب من أهل وده وأهل العلم والفضل والنصح. وفي الحديث: إذا رأى أحدكم رؤيا فلا يحدث بها إلا عالما أو ناصحا. وفي رواية أبي رزين العقيلي رضي الله عنه: ولا تحدثوا بها إلا عالما أو ناصحا أو لبيبا. وفي رواية: لا يقصها إلا على واد أو ذي رأي.